السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع. عندنا واحد 30 مينوت غادي نحاولوا نجاوبوا فيها على الأسئلة ديال لا بوليتيك بودجيتير. يعني tout ce qui concerne la politique budgétaire, posez vos questions concernant la politique budgétaire. Concernant la politique monétaire غندير لها un autre live نحاول ان شاء الله نجاوب لكم الأسئلة ديالكم. C'est seulement pour la politique budgétaire. حاولوا نلعب عليكم تحطوا دي كيسيون كي سون ستركتوري، عرفوا راسكم شنو تتسولوا باش نمشيو نكونوا سيبل. الوغ في هاد لا فيديو بلوتو في هاد لو لايف غادي يبقى غير لا بوليتيك بودجيتير باش ملي نسالي نحطها في اليوتيوب ويستافدوا منها الناس اخرين. مرحبا، السلام عليكم بشير، السلام عليكم ايميل، مرحبا بك. تنتمنى ان الصفحه تكون يعني تتحاول تعاونكم في هاد لا بيريود دو بريباراسيون. كون فو رماركي راه تنحاولوا نديرو لي ما لي بي. كنشكر كاع الاساتذه اللي تعاونوا معنا في هاد المرحله هادي، اللي تيقدموا تما مجهود كبير في الصفحه معنا. تنشكركم يعني باسم التلاميذ وبالاسم ديالي انا وباسم يعني المشرفين على هاد الصفحه هادي. دونك غادي نجمع 4 5 د لي كيسيون ونجاوب عليهم في دقه واحده. علاش خاصنا نفوكسيو؟ مصطلحات عجيبه. علاش خاصنا نفوكسيو؟ داكوغ خاصني انا نقولك علاش خاصك تفوكسي. انا على في ملتيبليكاتور، افي انترينمون، افي ديفيكسيون. ممكن تعطينا الاسئله لي فور بروبابل. علاش خاصنا نفوكسيو؟ شكرا استاذ، مرحبا. Donc, on va faire un petit partage de le live. نبداو نادي نفتحوا اسئله اخرين ونحاول يكون عندي واحد الصوت ناقص. علاش الصوت ناقص؟ انا الميكرو حاطو حتى التليفون ديالي، بلوتو التليفون حاطو حدا وجهي انا تنهضر. جو نو في ريبوندر كو كيسيون ديال لا بوليتيك بودجيتير. الله يخليكم ما تخرجونيش على لو تيم باش انا ما نتخسرش والافكار يكونوا مزيانين وكلشي يستافد، باش ما نبقاوش مشتين عندنا في les éléments ديالنا. Alors on va essayer de rester concentré sur la politique budgétaire. راه كاتبه لكم que ça soit في la description de le live, que ça soit في la photo pour son politique budgétaire. Les objectifs. ما كاينش objectif intermédiaire في la politique. Pas plus. Bonjour. Monsieur, je suis professeur en Algérie du commerce extérieur dans les écoles privées. Masha'Allah, bravo. Merci beaucoup, monsieur Badro. Ça fait un plaisir de partager mes connaissances avec vous et avec l'ensemble des élèves. Ça fait vraiment plaisir que vous soyez ici parmi nous. Je suis très heureux que vous partagez avec nous les connaissances et le savoir-faire. Ça fait vraiment plaisir. Donc, politique de rigueur. Monsieur, عندك déjà une vidéo كتهضر فيها على les effets. راه كلشي درتو، كلشي حاطو في اليوتيوب عندي، mais je répète et je répète et je répète vu que c'est devenu une pratique habituelle. قفرتها اندور غنلقى داير عليا بوست. بيان فوكسيو هادي ما تزقلش من هادي، ضروري ما نحطوها. الوغ باش ما نضيعوش الوقت اكثر من كدا، يلا نتوكلوا على الله. Alors, concernant la première question ديال les effets. أول حاجة نركزوا بعدا في la politique budgétaire. عندي تقريبا 3 ديال les effets qui sont positifs و 2 effets négatifs. فين تندوي على les effets positifs و les effets négatifs كندوي عليهم ملي كتكون عندي la nature ديال la politique budgétaire اللي هي la relance ولا une politique qui est expansive. Une politique expansive, l'expansion, c'est-à-dire le fait de relancer l'activité économique, ou viser la croissance, le plein emploi, c'est-à-dire la baisse du taux de chômage. Alors, نشرحوا le mécanisme، يعني نشرحوا كيفاش كيولوا عندنا هاد les effets. Alors, ملي تندويو على la politique budgétaire de relance، اشنو تنقصد بها؟ تنقصد بها بأن الدولة من خلال الميزانية ديالها تتحاول تاخد بعين الاعتبار هاد الاهداف ديال لا كرواسونس وديال لو بلان امبلوا، بحيث انها تتحاول تنقص من لا بريسيون فيسكال، يعني الضرائب كتهبط منهم وتتحاول تطلع من لي ديبونس ديالها.
Alors, ملي تندوي على les dépenses, alors on fait référence le budget général. فين عندنا les dépenses d'investissement وفين عندنا les dépenses de fonctionnement. Les dépenses de fonctionnement كنا ركزنا عليهم وقلنا بأنهم كيتكونوا من les dépenses ديال le personnel, عندنا les charges communes فين كيكونوا les compensations et les subventions, عندنا les dépenses qui sont relatives les équipements qui sont utilisés dans la fonction publique, etc. وعندنا les dépenses en intérêts et commissions, ce sont des dépenses qui sont liées tout simplement aux intérêts de la dette. Donc, et par la suite, عندنا les recettes qui فيهم تما جوج, عندنا les recettes fiscales et les recettes non fiscales. المداخل الضريبية ملي تندوي على الياس, l'IR, droit de douane, تندوي على la TVA, alors les droits d'enregistrement et timbres, هاد المداخل الضريبية كيشكلوا واحد النسبة كبيرة من المداخيل ديال الدولة. دونك هنا ملي كتجي الدولة وكدير لا غولونس, يعني انها تحاول تهبط من المداخل الضريبية ديالها وتزيد في المصاريف ديالها concernant les dépenses de fonctionnement et d'investissement. هاد القضية هادي كتخلي الدولة ان ملي غتنقص عليها الضرائب, يعني ما غاديش تبقى تجمع الضرائب بزاف من عند المواطنين ومن عند الشركات, راه وتطلع المصاريف ديالها, alors اوتوماتيكمون لانها عندها واحد الهدف معين اللي هو لا كرواسونس ايكونوميك ainsi que le plein emploi des facteurs de production. ولكن ملي تنقول لك انا لا كرواسونس ايكونوميك, لا كرواسونس ايكونوميك كيفاش ممكننا نوصلوا ليها اترافير لو بودجي؟ الوغ هنا غادي نجيو غادي نحطوا واحد لي دو زيفي بوزيتيف باش نقدروا نقولوا كيفاش البودجي كيساهم في لا كرواسونس. غادي ندوي على ليفي ملتيبليكاتور, وغادي ندوي على ليفي اكسيليراتور, وغادي ندوي على ليفي دونترينمون. ليفي دونترينمون وليفي ملتيبليكاتور راه متكاملين, واحد كيكمل الاخر. دونك الا حطينا لا بوزيسيون ديال هاد لي زيفي, ce sont des effets qui sont utilisés في يعني في لا رولونس واللي تيقدروا يخليونا نوصلوا لا كرواسونس ونوصلوا لو بلان امبلوا. دونك نبداو على بركه الله نعطيو لو ميكانيزم لوجيك ديال هاد لي زيفي. دونك نهبطوا الضرائب ونزيدوا في المصاريف ديال الدوله, نمشيو نشوفوا شنو هو ليفي بعدا اكسيليراتور, نشرحوه عاد نبينوه. اكسيليراتور سي اكسيليري لو ريتم d'investissement, تسريع وتيرة الاستثمارات. Accélérer le rythme d'investissement veut dire que la croissance va augmenter et le chômage va baisser. Mais qu'est-ce qui va augmenter l'investissement? شنو هي الحاجة اللي غادي تطلع تخلي نسبة الاستثمار طالعة داخل المجال الاقتصادي؟ ألا هو إلا الاستهلاك. الاستهلاك شنو هو الاستهلاك؟ c'est-à-dire la consommation. ملي غادي نوض أنا غنمشي نكونسومي وأنت غتمشي تكونسومي, les ISBL غيمشيو يكونسوميو, les entreprises غيديروا واحد une consommation intermédiaire, نمشيو حنا في لو كوتي ديال l'investissement, la dépense غنمشيو نشرو لي ماشين. ملي غتطلع لا consommation d'une façon qui est générale, la consommation تتخلي الشركات اللي تيبيعوا باش يقدروا يتماشاو مع هذاك الطلب اللي كاين في السوق, باش ملي غادي نمشيو حنا كاملين نشريو وغنمشيو عند الشركات وهما باش يقدروا يبيعوا لينا, باش يقدروا يبيعوا لهذيك لا دوموند اللي غادي تطلع خاص يكونوا عندهم الانتاج طالع. الا ما كانش الانتاج طالع عندهم ما غيقدروش يلبيو الرغبات ديالنا. دونك شنو غادي يمشيو يديروا؟ غادي يمشيو يديروا الانتاج, وملي غادي يمشيو يديروا الانتاج خاصهم يكون عندهم لي ماشين اللي غيقدروا يخليوهم يديروا الانتاج. الا ما كانوش عندهم هذوك لي ماشين باش يطلعوا الانتاج باش يقدروا يتادابطاو مع لا دوموند, غادي يمشيو يديروا لانفستيسمون. دونك احنا ملي مشينا كونسومينا دفعنا الشركات انهم يطلعوا الوتيره ديال الاستثمارات, ولا طلعوا الاستثمارات غادي يخصهم دي ماشين دي سالاريي, اي باغ كونسيكون غادي اش غيوقع؟ غادي يهبط لو طو دو شوماج, ainsi غتولي عندنا une croissance économique. à travers quoi? à travers l'augmentation de la consommation. هنا حنا عرفنا بان لا كونسوماسيون تطلع l'investissement et par conséquent كتطلع لا croissance économique. واشنو دخل الدوله في هادشي؟ مزيان, الا جات الدوله وهبطات من الضرائب ديالها راه كتطلع لنا من القدره الشرائيه. الا طلعت لنا حنا من القدره الشرائيه غيطلع نسبه الاستهلاك, وإلا طلع نسبة الاستهلاك غيطلع نسبة الإنتاج والاستثمار, وإلا طلع نسبة الاستثمار والإنتاج والاستهلاك راه غتطلع لا كرواسونس ايكونوميك. اي باغ كونسيكون سي لا بيس دو تو شوماج. احنا من خلال ليفي اكسيليراتور ورينا كيفاش نوصلوا لا كرواسونس ايكونوميك, ورينا كيفاش الدوله تقدر تساهم في هذه القضيه على اساس انها تخفض من لا بريسيون فيسكال. الا هبطت لا تي في غادي حنا اون فا سوفغاردي لو بوفوار داشا ديالنا. Le pouvoir d'achat des gens va être utilisé vers la consommation.
Et lorsque nous allons consommer, lorsque nous allons augmenter la consommation, par conséquent, ça va pousser les entreprises à accélérer les rythmes d'investissement et par conséquent, il va y avoir de la croissance économique. Donc, avec l'effet accélérateur, faire accélérer le niveau d'investissement grâce à l'augmentation de la consommation. Et qu'est-ce qui permet d'augmenter la consommation? C'est l'intervention de l'État. L'État va essayer à travers son budget باش تطلع لنا حنا la consommation ديالنا. Il n'y a pas que ça, elle peut même les augmenter à travers la dépense. إلا طلعت la dépense du personnel راه كتطلع نسبة الاستهلاك. حيت الناس ملي غادي يشدوا لي سالير الناس غادي يخدموا ما غيبقاوش في الشوماج غادي تخدمهم الدولة سي تhéorique. Par conséquent, le niveau de la consommation va augmenter et par conséquent, غادي نمشيو l'effet accélérateur qui va pousser tout simplement à accélérer les rythmes d'investissement et par conséquent, là, la croissance économique. Ça, c'est l'effet accélérateur. Donc, شوف حاولوا تركزوا معايا شي اللي تنقول دابا وبار لا سويت نجاوبوا شويه بشويه نجاوبوا بشويه بشويه. يلا جاوبنا على ليفي اكسيليراتور. واش واضح ليفي اكسيليراتور ولا ماشي واضح؟ Est-ce que c'est clair ce que je viens d'expliquer ou non? عندكم 900 مليار سؤال وكتكتبوا كلشي في دقة واحدة مي بون. لي فورم دو شوماج لا كاينين في الجي سي ما كاينينش في الاس اف. Alors, oui, super, c'est clair. Donc, on passe au deuxième effet, l'effet multiplicateur. Alors, l'effet multiplicateur, باش نقدروا نوصلوا ليه حتى هو c'est un effet positif ديال لا بوليتيك بودجيتير. قال لك كاينز بان الدولة من خلال لو بودجي ديالها تقدر تطلع لا كرواسونس وتهبط لينا لو تو دو شوماج. C'est un moyen qui permet tout simplement حتى هو باش d'atteindre la croissance économique ونهبطوا من taux de chômage. شنو هو l'effet multiplicateur? Alors, tout simplement, l'effet multiplicateur, c'est lorsque l'État va augmenter les dépenses d'investissement. غادي يطلع الاستثمارات ديالها. ملي الدولة كتطلع الاستثمارات ديالها تتشجع معها نفس الوقت في الصعود ديال الاستثمارات ديال القطاع الخاص. الدولة بغات تمشي دير واحد البروجي، بغات تمشي تشري واحد الوزين. ملي غتبغي تمشي تبني هذاك الوزين غادي تجيب غدير ملي غتبغي دير ليتود دو مارشي تعيط على واحد الشركه اللي مختصه في ليتود دو مارشي. ملي غتبغي تجيب السيمون وتجيب الحجر وتجيب داكشي غتعيط على واحد الشركه واحده اخرى اللي غادي تجي دير هادشي. ملي غادي تجي تبغي دير الريكروتمون ديال هذوك الموظفين اللي غيمشي تما غادي تعيط على واحد الكابيني دو ريكروتمون وغادي تخدم معاها بزاف ديال الشركات اللي من خلال الاستثمار ديال الدوله حتى هذوك الشركات غادي يخدموا حتى هما غيدخلوا في النطاق ديال الاستثمار. دونك سي كو ليتا elle a augmenté ses investissements et ça a impacté directement l'augmentation de l'investissement privé. C'est-à-dire que ça va entraîner une augmentation de l'investissement privé. الدولة ملي كتطلع الاستثمار هذاك الاستثمار اللي كتطلع الدولة كيخلي واحد لا جينيراسيون ديال لي ريفوني كيوليو دي ريفوني جداد اللي كي فون اتر ديستريبيوي في ليكونومي. وهاد لي ريفوني اللي غادي كي فون اتر ديستريبيوي من خلال هاد الانفستيسمون اللي دار ils vont être orientés vers la consommation. يعني انا كدوله ملي غنطلع الاستثمارات ديالي الاستثمارات ديالي خاصهم يوصلوا لنا لا ريشيس ناسيونال خاص تطلع لنا النيفو ديال البي بي. كيفاش؟ هو ان تو سامبلومون الدوله ملي كتطلع الاستثمارات كتجرب معاها ولا كتجذب معاها الاستثمارات الخاصه حتى هما كيطلعوا. وملي كيطلعوا الاستثمارات الخاصه كيطلع لي ريفوني يعني لي ريفوني يعني il va y avoir de la répartition ديال لي ريفوني. هاد التوزيع ديال لي ريفوني اللي غادي كاين غيخلي لا كونسوماسيون تطلع. وإلا طلعت لا كونسوماسيون غتطلع لا دوموند جلوبال. وإلا طلعت لا دوموند جلوبال حنا نو سوم دون ان كادر ديال ديال لا كرواسونس وديال لو بلان امبلوا. يعني il suffit juste que l'État augmente ses dépenses d'investissement public économique qui va suivre. وهذه كتسمى l'effet multiplicateur que ça permettra de multiplier les revenus et augmenter la consommation nationale et par la suite ملي غتطلع la consommation راه كيطلع l'investissement وملي كيطلع l'investissement et par conséquent راه كيولي عندنا la croissance et le plein emploi كنسميوه l'effet multiplicateur. Donc comment la rigueur peut aggraver le chômage. Donc حنا غاديين ما يمكنش نجاوب على كلشي في دقة واحدة. حنا غاديين وحدة بوحدة. Donc نمشيو دابا la partie qui est relative les effets négatifs. Les effets négatifs, il y a l'effet de boule de neige et l'effet d'éviction. Alors, concernant l'effet de boule de neige et l'effet d'éviction, nous بداو l'effet de boule de neige.
حنا تنعرفوا بان الدوله ملي كتبغي تمشي تستثمر، ملي كتطلع الاستثمارات ديالها وكتهبط الضرائب، سيتادير اون بوليتيك بودجيتير دو ريلونس، باش فاش كيولي عندها لو ديفيسيت بودجيتير، باسكو كتولي انت دون اون لوجيك où les dépenses d'investissement ou les dépenses de fonctionnement تيوليو كثر من لي غوسيت اوردينير، يعني كثر من المداخل الضريبيه والغير الضريبيه. ويا سو نيفو لا كيولي عندك مشكل ديال لو ديفيسيت بودجيتير. الوغ هذاك لو ديفيسيت ديال لو بودجي جينيرال باش نقدروا نحيدوه، الدوله كتمشي تسلف. ملي كتمشي تسلف كتزيد واحد لا ديت اللي هي باقا جديده على واحد لا ديت اللي هي قديمه. الوغ لا ديت كتبقى غادا وكتكبر. لي ديت كي اون ايتي اكومولي شحال هادي باقيين كيتسالوها، وزدنا عليها هاد لا ديت جديده، غتولي لا ديت غادا فواحد، يعني غادا فواحد كتولي كوميتون اون بول دو ناج، كتولي بحال واحد كره الثلج، وغادو كتكبر وغادو كتزاد لا ديت غادو كتزاد. الوغ كل ما كان لو ديفيسيت بودجيتير كبير، كل ما الدوله كتسلف، ولا تسلفات كتزاد اون ديت على اون اوتر ديت، كتسمى ليفي دو بول دو ناج، سيتادير كو ا شاك فوا il va y avoir une augmentation de la dette publique. Alors هاد l'augmentation de la dette publique année après année كتجي من خلال لو ديفيسيت بودجيتير. وكيفاش وصلنا لو ديفيسيت بودجيتير؟ وصلنا ليه بلا غونونس، باسكو ليتا طلعت لي ديبونس ونقصت من لي غوسيت ديالها، ترتب على هاد لا سيتوياسيون ان افي دو بول دو نيج، سيتادير اون اكيمولاسيون ديال لا ديت. وهاد ليفي دو بول دو نيج كيجي ملي كتكون عندنا تو سامبلومون لي ديبونس ما كيقدروش يغطيو لينا لي غوسيت دو ليتا. وهنايا كتسمى ان افي دو بول دو نيج، سيتادير اون اكيمولاسيون، يعني كتزاد كتجمع اون اكيمولاسيون دو لا ديت بوبليك. عندنا ليفي ديفيكسيون. ليفي ديفيكسيون ملي كيكون هاد لو ديفيسيت، الوغ الدوله كتمشي تسلف، كدير ليميسيون ديال لي بون دو تريزور، تتحط لي بون دو تريزور كيطيروا عليه لي بانك. علاش؟ باسكو سي ان تيتر تو سامبلومون كي سولفابل، وما عندناش ان ريسك ديال ما عندناش ان ريسك اننا نقولوا للدوله ما تخلص ما ترجعش لنا فلوسنا. الوغ لي بانك كيمشيو كيشدوا الفلوس ديالهم الا بلاص فهادوك لي بون دو تريزور، كيشريو هذوك لي بون دو تريزور على من خلال لي ماتوريتي اللي كيكونوا على حساب لي سيمين وقتاش غادي يرجعوا الدوله ترجع لهم فلوسهم زائد لي طو دانتيري. ا سو نيفو لا ليكيديتي بانكير كتنقص. ملي كتنقص لا ليكيديتي بانكير باسكو سا ايتي بلاسي في الفينانسمون ديال لي بون دو تريزور، لي بانك يولي عندهم لو طو دانتيري باش كيقدروا يسلفوا طالع. بوركوا؟ باسكو كاين ان مانك دو ليكيديتي في لو مارشي مونيتير، اي بار كونسيكون لا ليكيديتي هي نقصات. ملي كتنقص لا ليكيديتي ديال لي بانك اوتوماتيكمون كيطلع لو طو دانتيري. ملي كيطلع لو طو دانتيري كمشي انا ولا كتمشي شركه كتبغي تسلف مع البنكه، كتلقى لو طو دانتيري طالع. علاش لو طو دانتيري طالع؟ باسكو لا ليكيديتي ما كايناش. فين هي لا ليكيديتي؟ شرينا بها لي بون دو تريزور اللي غادي تشد الدوله لذاك الفلوس غادي تفينونسي بهم لو ديفيسيت. الوغ من خلال لا غولونس ديال الدوله طلعت لي ديبونس ديالها، ولا عندها ان ديفيسيت، مشات دارت لا مشات دارت ليميسيون ديال لي بون دو تريزور، شراوه لي بانك، نقصت لا ليكيديتي، طلع الطو دانتيري. ملي غيمشيو الشركات يتسلفوا، ولا ما نمشي انا كوميتون اميناج نتسلف، غادي نلقى بان لو طو دانتيري طالع، ما غاديش نتسلف باسكو غالي عليا. الوغ غتهبط لا كونسوماسيون، غيهبط لانفستيسمون، وغيولي عندك ان بروبليم او نيفو ديال لو روبلي ديال لا كرواسونس غتهبط. الوغ هذا سي ليفي ديفيكسيون. ايفيكسيون انك كتحرم الحق من شي واحد. المعنى ديال ايفيكسيون سي كو تو سامبلومون كتحرم الحق لشي واحد اخر. شكون اللي كيحرم لنا الحق هنا؟ سي ليتا. بوركوا؟ باسكو بور فينانسي سون ديفيسيت بودجيتير غادي تمشي لي بانك، ورشحت لكم لو بروسيسوس اللي غادي يوقع دابا. دونك سا سي ليفي ديفيكسيون. دويت لكم على كاع لي زيفي اللي كاينين عندكم في لا بوليتيك بودجيتير. ما بقيتش بغيت نسمع هاد لي زيفي عاوتاني. نمشيو نشوفو اون اوتر كيسيون. مرحبا استاذ، مرحبا. نطلع من الفوق باش ما نزقلوش الاسئله اللي عندنا هنا. الوغ علاش خاصكم تركزوا في البوليتيك بودجيتير؟ وشنو هي الحاجه اللي كتحط بزاف في لا بوليتيك بودجيتير؟ خاصكم تركزوا على اول حاجه انسترومون بار لي ديبونس، انسترومون بار لي روسيت. ملي تقرا التكست تعرف بان عندك دي انسترومون دو لا بوليتيك بودجيتير اللي خصك تجبدهم. عندكم جوج ديال لي انسترومون، عندكم لي انسترومون بار لي روسيت، لي انسترومون بار لي ديبونس. شنو عندنا في لي انسترومون بار لي روسيت وشنو عندنا في لي انسترومون بار لي ديبونس؟ اول حاجه قبل ما كنقول شنو هما لي انسترومون، كنمشيو نقولوا شنو هي لا ناتور ديال لا بوليتيك بودجيتير. عندنا جوج ديال لي ناتور، عندنا لا رولانس وعندنا لا ريغور. ولا tout simplement c'est une politique qui est expansive ou une politique qui est restrictive. La restriction c'est-à-dire la rigueur, l'expansion c'est-à-dire la relance. ونتي اللي كيسميها stop and go. دونك هنا الا كانت الدوله ملي كندوي على لا رولانس، شنو هي لا رولانس؟ لا رولانس c'est-à-dire l'objectif اننا نطلعوا من البي بي ونهبطوا لو طو دو شوماج. غادي نمشيو نشوفوا
اشنو عندنا في لي انسترومون دو لا بوليتيك بودجيتير بار لي روسيت؟ يعني فيما يخص باغ اكزومبل على مستوى الضرائب ديال الدوله، شنو تدير الدوله بالضرائب ديالها باش تقدر توصل للهدف ديال لا كرواسونس ايكونوميك؟ الوغ شنو غادي دير الدوله ملي غتبغي دير لا كرواسونس؟ واش غادي تطلع الضرائب ولا غتهبط الضرائب؟ خاصها تهبط لا بريسيون فيسكال، خاصها تهبط المداخيل الضريبيه مقارنه مع يعني مع المتطلبات ديال الاقتصاد. الا هبطنا من تي وهبطنا من لياس وهبطنا من ليير ودرنا كاع كيلكو سيكتور، درنا اون اكزونيراسيون سيتادير درنا اعفاء ضريبي. هادشي اللي تنقول دابا هادو هما لي زانسترومون باغ لي روسيت. ملي كنكون كندوي على لا غولونس كنهبط الضرائب ديال الدوله، اي اس اي ار، دروا دونجسترومون اي تامبر، دروا دوان، كاع الضرائب اللي كاينين تنهبط منهم. وهادشي ما كنقولوش انا كنعرضو، كنقرا في الدوكيومون كيقول لك ليتا ا ديسيدي دو فير بيسي لو نيفو ديال لا تي في ا كونسيرنون واحد لو برودوي اكس ايغريك اون باسون دو 20% ا 14%. وكتبدا يعطوك دي زانفورماسيون في الدوكيومون كونسيرنون هاد شنو دارت الدوله بالضرائب ديالها. الا شتي انت قال لك جبد لي ان انسترومون باغ لي روسيت، غتجبد لي هادشي اللي تنقول دابا، بيسي لا تي في ا، بيسي لياس، ولا اكزونيراسيون فيسكال، ولا اترافير لو دوكيومون ني بلوس ني موان. Ça, c'est en termes de la relance. Il a quand la rigueur. هنا ما غيكونش غادي نهبطوا الضرائب، بالعكس خصنا نزيدوا الضرائب. غتلقى لوغمونطاسيون ديال لو باساج من واحد لو ريجيم كي بازي على اكس، ريجيم فيسكال كي بازي سور واحد البورسونتاج اكس واحد البورسونتاج ايغريك، طلعنا هذاك الضريبه ودرنا طلعنا هادي وطلعنا لياس وطلعنا يير ولا طلعنا. يعني انت ملي غادي تشوف بان الدوله تطلع في الضرائب راه باين هنا سي لا ريغور. وهما اصلا قليل فين كيقول لك غولونس ولا ريغور، مي او فان كونت الا طلب منها لك انت راه ميمكنش تقول لي بان ليطرا ا بي سي لي زامبو وتكتب ليه ريغور، راه ميمكنش. ملي كتشوف الدوله كتهبط الضرائب راه سي دو لا غولونس. دونك الله يرضي عليكم يلفو فيغ اتونسيون. اي لوغ بور ايفيتي تو سا كيقسموهم لكم، حيت يقدر يكون تكست واحد فيه الدوله طلعت الضرائب ولكن هبطت واحد لي ديبونس، طلعت الضرائب وطلعت لي ديبونس، طلعت لي سوبفونسيون ولا طلعت لا كيس دو كومبونساسيون كونسيرنو واحد، دارت ليه صندوق المقاصه ولا تدعمو، وميم طون طلعت الضرائب في واحد القطاع معين. دونك هنا ميمكنش انت تقول غولونس ولا غيغور ولا نو. هما عاطينك لي زانسترومون بار لي ديبونس، لي زانسترومون بار لي روسيت، وانت كتقسمهم ها شنو دارت بلي روسيت ديالها وها شنو دارت بلي ديبونس ديالها. دونك كيف ما قلت لكم، يا اما في لو دوكيومون غنلقى لي زانسترومون بار لي ديبونس بحالاش augmenter les dépenses d'investissement, augmentation des dépenses du personnel, ou la baisser la masse salariale, ou toutes les dépenses qui sont relatives للدولة اللي عندكم في le budget ديالكم، dépenses d'investissement et dépenses de fonctionnement. هنا كتمشي تقرا الدوكيومون كتقول ها شنو دارت الدولة في les dépenses وها شنو دارت في les recettes ديال الدولة. وهادو هما les instruments qui sont relatifs la politique budgétaire. Alors عندكم les instruments de la politique budgétaire، عندكم la partie des effets. Parfois, on vous demande, montrer ou préciser l'impact éventuel de l'augmentation des dépenses d'investissement sur la croissance économique, sur le budget de l'État, sur le pouvoir d'achat sur عندكم des effets éventuels اللي كيعطيوهم لكم اللي عندهم علاقة بلي effets اللي قلنا. دونك خاصكم تراجعوا les effets وتخدموا les examens concernant avec montrer ou préciser l'impact éventuel de la variable x et la variable y. Alors, عندنا les instruments, عندنا les questions d'analyse وعندنا la mesure de le budget. La mesure de le budget, il faut faire attention les calculs ainsi que la lecture des résultats obtenus. Concernant les lectures اللي عندكم راه كاينين اول حاجه خصك تعرف تحسب عاد دير لا ليكتور. عندكم premièrement خصك تعلم تحسب لو سولد اوردينير، وكنقول لكم بان لو سولد اوردينير سي لي روسيت اوردينير ناقص لي ديبونس اوردينير، وان لي روسيت اوردينير كيتكونوا من لي روسيت فيسكال زائد لي روسيت نون فيسكال، وان لي ديبونس اوردينير كيتكونوا من لي ديبونس دو فونكسيونمون لي ديبونس اون انتيري اي كوميسيون. خاصك تكون حافظ هاد القواعد الله يرضي عليك. ساليتي لو سولد اوردينير اش كدير؟ كتنقص منه لي ديبونس دانفيستيسمون، نقصتي من لي ديبونس دانفيستيسمون كيعطيك لو سولد ديال لو بودجي جينيرال. شديتي لو سولد دو بودجي جينيرال زدتي عليه لو سولد سيغما زدتي عليه لو سولد سي اس تي كيعطيك لو سولد دو بودجي د ليتا. شديتي لو سولد بودجي د ليتا نقصتي منه لامورتيسمون دو لا ديت ا موين لون تيرم كيعطيك لو بوزوان بروت دو فينانسمون، زدتي عليهم لي روسيت دومبران بوزوان ريزيدويال دو فينانسمون، وها انت قتلتي الحسابات اللي عندك. استاذ راه قرينا حنا بان راه كاينين في لي روسيت، راه كاينين لي روسيت اوردينير ولي روسيت دومبران، راه هذاك سي لو روسيت ديال لو بودجي de l'état de A à Z.
باسكو راهم كيقسموه لكم. راه عندكم لا بارتي كي ريلاتيف لامورتيسمون دو لا ديت واللي فيها لي روسيت دومبران، وعندكم لا بارتي اللي فيها لو بودجي جينيرال. ملي تندوي حنا على لي روسيت فيسكال اي نون فيسكال ولا كيتسموا لي روسيت اوردينير، راه سا في بارتي دو بودجي جينيرال. اما ملي تندوي لك على لا بارتي كي ريلاتيف لي روسيت دومبران، راه هذيك اللي كاينه لي روسيت دومبران غتحسب بها لو بيزوان ريزيدويل دو فينانسمون. Alors, il faut faire attention il faut répondre en fonction de la question. Il y comme les recettes, le budget général, le solde du budget général. Je vais dire les recettes d'emprunt. Mais qu'est-ce que tu dis les recettes ordinaires, les recettes d'emprunt, je vais dire le solde du budget général. Là, le solde du budget général fait les recettes ordinaires, pas plus. On fait les dépenses ordinaires, on fait les dépenses d'investissement. Il faut faire attention. Donc, s'il vous plaît, me faites donc les instruments. Là-bas, madame Ranache, le monétaire d'abord, le budgétaire, l'effet, دوين على l'effet accélérateur, دوين عليه، دويت عليه ملي غنسالي لا فيديو، تقدر ترجع ملي سيرو لايف، تقدر ترجع وغتلقى كلشي كتسيب. إلا بان لي شي سؤال ديجا تريبيتو هنا ما نعاودوش المرة سي با بوسيبل. ملي نساليو إن شاء الله لو لايف عاودو رجعو. ألوغ نشوف لا كيسيون أخرى إلا كاينين. عندي شي ورقة فيها لي زون، عندك شي ورقة فيها لي زونشينمون. شوف راه درت واحد لا فيديو سور يوتيوب كنشرح فيها بالتفصيل الممل الحسابات اللي عندكم ديال لا بوليتيك بودجيتير، يعني بلوس ني موان. واش شنو الفرق ما بين سول بودجي جينيرال؟ الفرق ما بين لو سول دو بودجي جينيرال و لو سول ديال البودجي دو ليتا، لو سول ديال البودجي دو ليتا كيساوي البودجي جينيرال زائد لو سول سيغما زائد لو سول سي اس تي. لو سول ديال البودجي جينيرال كيساوي كتشدو لو سول اوردينير ناقص لي ديبونس دانفستيسمون. Alors les limites, donc les limites de la relance, plutôt de la rigueur. كنقولوا في لا ريغور بان ملي الدوله شنو قلت انايا؟ قلنا في لي ليميت ديال لا بوليتيك بودجيتير دو رولونس. شنو هما لي ليميت ديال لا بوليتيك بودجيتير دو رولونس؟ الوغ ملي كنرولونسيو لاكتيفيتي ايكونوميك اي تو، parmi لي ليميت عندك الكروزمون ديال الديفيسيت بودجيتير. كيولي الديفيسيت بودجيتير هادو تيتزاد، كتكون اون اكومولاسيون ديال لا ديت القديمه مع لا ديت الجديده. ثاني حاجه كتولي عندي اون كونترانت اكستيريور، سيتادير بور لا سامبل اونيك ريزون. خليكم معايا انا جاي واحد 2 مينوت. الله دقيقه انا معكم. سلمى مبقاش يقرا في الثلاجه، مبقاش يقرا في الثلاجه. Alors, pardon. Alors je disais que est-ce que كنت كندوي على لي ليميت ديال لا بوليتيك بودجيتير دو رولونس. قلنا في لي ليميت ديال لا بوليتيك بودجيتير دو رولونس كيولي عندنا ان كروزمون ديال الديفيسيت بودجيتير باسكو كيولي ان ديفيسيت اونتيريور افيك ان ديفيسيت اللي درنا دابا. دونك هنا عندنا واحد ليفيت بول دو نيج كتبقى لا ديت غدا وكتكبر. كونسيرنون البروبليم ديال لا كونترانت اكستيريور، نتوما عارفين بان ملي كيطلع لو نيفو دو لا كونسوماسيون باسكو حنا عندنا المواد المدعمه والناس طلع لهم البوفوار داشا ولينا كنشريو اي تو لا رولونس. الوغ نقدروا une grande partie mais les achats ديالنا تكون destinés les produits importés. Donc انا ملي كيقواو les importations parce que nous avons le pouvoir d'achat qui nous permet باش اننا نشريو le produit national le produit étranger كيطلعوا les importations ولا طلعوا لك les importations كبر من les exportations كيولي عندك مشكل ديالاش كيولي عندك مشكل ديال le déficit budgétaire. Donc وعندنا ان ريسك دانفلاسيون سو سكي تري نورمال ملي كتطلع لا ديبونس. يعني ملي كيولي عندنا في لا لوا د لوفر لا دوموند قريناها، ملي كتطلع لا دوموند و سافا ديباسي لا كونتيتي اوفرت راه تولي عندك اون انفلاسيون بار لا دوموند. دونك هادشي اللي كاين. علاش؟ باسكو لي سيرفيس دو ليتا جيري دون مانيير اوتونوم بحال هذاك التيران ديال محمد الخامس وبحال لي سيرفيس بحال دوك الشركات ديال لوطوروت عندهم فلوسهم كيدخلوهم وكيصرفوا على ريوسهم وديما هذاك البودجي ديالهم كيصرفوها 100%
Alors, le solde, c'est كما كيساوي zéro parce qu'ils ont la capacité d'amortir كاع دوك les charges ديالهم. Alors, mais المشكل فين كاين؟ عندنا المشكل في le budget général هو اللي كيكون déficitaire. Pourquoi? Parce que les dépenses d'investissement كيكونوا كبار بزاف عند الدولة و les recettes ordinaires n'arrivent pas à couvrir à la fois les dépenses ordinaires ainsi que les dépenses d'investissement. Les dépenses ordinaires, parfois, كيكون عندنا une situation d'épargne. Alors, mais la majorité des cas, on a dit une des épargnes publiques. Une des épargnes publiques, c'est-à-dire que les recettes ordinaires n'arrivent même pas à couvrir les dépenses ordinaires. نجي ندوز في السكر الوطني بالرجولة وانت انايا شحفت معكم هنايا جوج سيمانات ولا 3 سيمانات وانا كنعرق وكنشوف ونمشي ندوز في راسك الوطني مبقيت ما تتحشمش سفيان. اكزاكتومون يسرا كتسلف وملي كتسلف كيولي عندنا افي ديفيكسيون راه دويت عليه من قبيله دونك تترجعوا ليش. الوغ فهمت هادوك لي انسترومون قلت لكم لا بوليتيك مونيتير دون ان اوتر لايف ستركتور دويت لكم عليها دونك جو بونس كو هادشي اللي كاين ما تنساوش في لي ليكتور ديال لو بودجي نعطيكم عاد دي زيكزامبل و جو في امبروفيزي بحال اللي تندير ديما. On suppose que le solde ordinaire, c'est-à-dire ملي شدنا les recettes ordinaires ونقصنا من الديبونس ordinaire عطاتنا 12 مليار ديال الدرهم. 12 مليار ديال الدرهم شنو هي؟ سي كو les recettes ordinaires كبر من les dépenses ordinaires. غادي نقولوا par exemple au Maroc selon le projet de loi de finances de 2019 نقدروا نقولوا بان le solde ordinaire serait excédentaire de 12 milliards de dirhams ولا نقولوا tout simplement l'épargne publique serait de 12 milliards de dirhams. إلا كان supposons عندنا le solde ordinaire négatif نقدروا نقولوا بان le solde ordinaire serait déficitaire de 10 milliards de dirhams ou la désépargne parce qu'on dit une des épargnes. Alors une épargne des épargnes, les épargnes publiques, des épargnes, c'est DES, بلاصقة معها épargne, des épargnes publiques serait de X milliards de dirhams. بالنسبة le solde et le budget général au Maroc, le solde et le budget général serait excédentaire ou serait déficitaire, mais malheureusement c'est toujours déficitaire, serait déficitaire de X milliards de dirhams selon le projet de loi de finances 2019 par exemple. Donc comme la partie qui est relative le solde du budget de l'État, il est qu'un positif, au Maroc en 2019, le solde et le budget de l'État serait, et il est qu'un positif toujours excédentaire, et ainsi de suite. C'est très simple. Donc, je pense que j'ai répondu à toutes vos questions qui sont relatives à la politique budgétaire. Alors, قلت لكم علاش تركزوا les mesures, الحسابات, c'est-à-dire الحسابات, عندك les instruments par les recettes, les instruments par les dépenses, قلت لكم l'explication de l'effet éventuel ديال هذوك les éléments, c'est généralement c'est des effets et اما كتلقى effet de boule de neige ولا effet d'éviction ولا effet multiplicateur ولا accélérateur. كيف ما قلت لكم ما كيقولش لكم عرض عليا قلت لكم اكسبليكي ولا كيقول لكم بريسيزي ليفي. خاصك تقول ديريكتومون واش effet de boule de neige واش effet d'éviction واش effet. Parfois تيقول لكم vérifier montrer si l'effet سميت هذاك ديال l'investissement montrer si l'effet de سميتو مشات لي سميتو كاع l'effet d'entraînement, c'est pas l'effet d'entraînement, l'effet multiplicateur. Qui veut comme parfois montrer si l'effet multiplicateur est vérifié. Comment toi tu peux vérifier vérifier ou si l'effet multiplicateur vérifié ou là. Comment tu peux montrer si l'effet multiplicateur est vérifié ou il n'est pas vérifié. خاصك تشوف واش كاينه شي phrase في الدوكيومون انها الا طلعت الدوله les dépenses d'investissement public ou la croissance économique, c'est-à-dire que malgré que l'État a augmenté les dépenses d'investissement public, il n'y a pas eu de la croissance d'une façon qui est satisfaisante, et il n'y a pas la croissance là. Alors cela explique que l'effet multiplicateur n'a pas été réalisé. Parce que pour pouvoir vérifier, montrer que l'effet multiplicateur a été réalisé, les dépenses d'investissement public et par conséquent qu'on a dit une forte croissance économique. Il y a une forte croissance, cela montre que l'effet multiplicateur n'a pas été vérifié. Faites attention à ce genre de questions. Alors, le budget, les résultats obtenus, parfois il vous demande d'expliquer l'évolution le solde ordinaire. Alors, في متى تبغي دير l'explication ديال واحد l'élément
عندك في ان طابلو كي ريلاتيف لواحد لاغريغا ولا واحد لا غروندور ماكرو ايكونوميك كيف ما كانت ولا شي حاجه عندها علاقه بالحساب كيكون ان سولد ولا كيكون ان شيفر كي سو كومبوز دو بليزيور اليمون خاصك تمشي لي كومبوزون ديالو سوبوزون كو لو سولد اوردينير طلع عندك كان بوزيتيف كان 10 المليار ولا 12 مليار ديال الدرهم قال لك اكسبليكي علاش لو سولد اوردينير طلع بواحد البورسونتاج بورسون داز من 10 ل 12 علاش طلع ب 2% سوبوزون انا ما نقولش بورسون كان 10 مليار 12 مليار يعني حسبوها نتوما اون بورسونتاج ديروا 12 مليار ناقص 10 مليار على 10 مليار فاصون هذاك البورسونتاج غادي نشرحوا علاش لو سولد اوردينير طلع باكس بورسون بارابور العام اللي فات الوغ باش يمكن ليا نشرح هذه القضيه ليفوليسيون ديال واحد ليليمون كنمشي للمكونات الا بانوا ليا باغ اكزومبل ان لي روسيت فيسكال طلعوا باكس بورسون ولي ديبونس اوردينير لي ديبونس اوردينير هبطوا باكس بورسون راه اوتوماتيكمون راه غيكون عليهم واحد ليفي على لو سولد اوردينير انه طلع باكس بورسون ديما ملي كيقول لكم اكسبليكي ليفوليسيون تمشي نشوف المكونات ديال هذاك العدد اللي طلع وكنشوفوا منه اش كيتكون وكنمشي نشرحوا من خلال الاجزاء ديالو اللي كيكونوا المجموعه يعني ملي تنقول لك انا يسير شرح لي علاش لو سولد اوردينير طلع ب 3% غادي نمشي نشوف شنو وقع للروسيت فيسكال شنو وقع لي روسيت نون فيسكال شنو وقع لي ديبونس اون انتيري كوميسيون شنو وقع لي ديبونس دو فونكسيونمون لانهم هما اللي كيخليوك تحسب هذاك لو سولد اوردينير كنمشي ديما للمكونات وكنشوف لي بورسونتاج ديالهم لي فارياسيون وكنهبطهم عندي كاليمون دو ريبونس وكنفسر بهم ليفوليسيون ديال لو سولد اوردينير Ayman, ne me souviens de l'organisation, je ne suis pas un prof d'organisation. Même si tu connais la réponse, je n'ai pas le droit de jouer à l'échec. Je ne me parlerai jamais le cours du jour. Donc, ça ne fait pas partie de mes compétences. Vaut mieux de demander le professeur, je pense Madame Sakina ou le professeur de l'ONCA, et quand elle comme la confirmation. Moi, tout ce que je peux faire, c'est répondre à l'économie générale. Préciser, commenter, déjà, un défi YouTube. حطيتهم غادي نعاود نحطهم لكم نحط لكم لو ليان اكشوال ابخي لو لايف نحط لكم لو ليان في لاباج الوغ ملي تشوفوني الهضره ديالي مابقاش كتمشي مقاده عرفوني كو جو سوي تري فاتيغي تنبقى ننسى بزاف دونك جو ان تران دو فير دو مون ميو باش نكمل معكم هاد لابارتي ديال لا بوليتيك بودجيتير دونك انا شرحت لكم كلشي اللي عندكم في لا بوليتيك بودجيتير شرحت لكم لي زانسترومون شرحت لكم لي زيفي شرحت لكم الحساب شرحت لكم لا كيسيون ديال اكسبليكي دونك هنا الا تعلمتوا لهذا الشيء ما تبقاش تسول على البوليتيك بودجيتير نهائيا وما تنساش كاينين جوج ديال لي تيوري اللي خصكم تكونوا عارفهم في لا بوليتيك بودجيتير لا كونسيبسيون ليبرال et la conception keynésienne. La conception keynésienne qui dit que le budget est un moyen de régulation. C'est-à-dire que le budget, il permet tout simplement à l'État de la croissance ou de le taux de chômage. Grâce au budget de l'État, nous pouvons l'équilibre macroéconomique ou le niveau de la croissance économique. Alors, بالنسبة ل 15, le budget واخا يكون عندنا déficit budgétaire c'est une bonne chose بالنسبه للكايز لانها كتطلع من la croissance économique. Alors c'est pour cela qu'il y a un budget qui est déficitaire parce que toujours l'État cherche à dépenser plus pour relancer l'activité économique. Mais selon les libéraux qui disent que le budget il doit être équilibré. L'État ما خاصش يكون عندها le déficit parce que إذا كان عندها le déficit ça va impacter le secteur privé غتزيد في الضرائب وغادي تهبط من مستوى الاستثمارات. Alors بالنسبه les libéraux qui disent que le budget doit être équilibré. بالنسبة ل 15, alors le budget est un moyen qui permet de réguler, qui permet de réaliser la régulation, de réguler, c'est la même chose, la situation économique. حفظوا هذه القضية هذه c'est très important, تقدروا تلقاوها في vrai ou faux. ما غاديش نجاوب سمحوا لي على tout ce qui est politique monétaire parce que هذا لو لايف هذا بغيت نخليه ارشيفي عندي في يوتيوب يكون à 100% يكون à 100% الدرس هذا بوليتيك بودجيتير رجاء ملي نسالي اللايف غادي فاطمه الزهراء استاذ كيفاش نجاوبوا في الاكزام ملي غنسالي اللايف عاود يسمعي عاوتاني راه ديجا دويت على هاد القضيه هادي بالنسبه للناس اللي يلاه جاو c'est un live qui est destiné à la politique budgétaire ديجا دويت عليها عمر ديجا دويت عليها effet d'entraînement تقدري تدخلي معايا في ملتيبليكاتور راه ديجا دويت عليه حتى هو شرحتو ملي نسالي اللايف عاودو سمعوه دونك جو بونس كو كيف ما قلت لك يوسف الابغا
Différence entre marché financier et marché de capitaux. Alors, le marché financier, c'est une composante du marché de capitaux. Le marché financier, derrière le marché de capitaux. لأن المارشي de capitaux في الفينانسي والمونيتير. دونك تدخل اليوتيوب راه ديجا دويت على هادشي. والمهم أتمنى لكم فرصة سعيدة وإن شاء الله حنا راه باقيين معكم في لاكومبانيومون حتى نهار l'examen. On essaie de faire de notre mieux pour vous assister pendant cette période. وتنتمنى أننا on a apporté l'aide bien comme il faut. نتمنى توقع لكم أنكم تمشيو تقراو وتخدموا وتنجحوا لينا إن شاء الله. Step. Après, les avantages du stop, à part la maîtrise. Ça permet de réduire la contrainte extérieure, malgré le déficit commercial. Ça permet de réduire le déficit budgétaire. ومن هو حنا تجينا عاد تجي حتى بغا يمشيو انت عاد باغا تجي فاك غير واش داخلين لي زانترفانو عندك في الوطنيه سلمى. مسيو كيفاش كنقارنوا ما بين الكاري ماجيك ديال سي اون انتربريتاسيون ياسين سي اون انتربريتاسيون كتشد لي دو غرافيك قدامك وكتبدا تقول وحده عندها احسن من الاخرى وحده عندها طوط شوماج 9% والاخرى عندها 6%. دونك راه كاينه اون ديفيرونس ما بين 96 ديال 3 بوين. البي بي الاخرى عندها طالع ب 3% وحده طالع عندها ب 1.8%. دونك الاخرى احسن من الاخرى وكتبدا دير اون انتربريتاسيون. ما كاينش شي حاجه اللي هي سبيسيفيك خصك تكون حافظها. La déflation qui va impacter les recettes de l'État. C'est normal, ملي كتكون une baisse de prix l'assiette fiscale كتهبط. يعني حتى لا باز امبوزابل كاين واحد المنتوج ب 10 دراهم كنا كنخلصوا عليه 2 دراهم ديال التي في الا ولا داير 8 دراهم سيتادير هبطوا لو بري ديفلاسيون سي لوغسكو لو بري غادي يهبطوا. ملي غيدير 8 دراهم وحس به 20% من 8 دراهم. يعني الان 20% من 8 دراهم راه ماشي 20% من 10 دراهم. Alors, ملي غيهبطوا الثمن راه اوتوماتيكمون حتى لي غوسيت فيسكال ديال الدوله غادي يهبطوا اي باغ كونسيكون غيطلع الديفيسيت بودجيتير. خصك تعرفي شكون هو مارو كلير، شكون هي لا بورس دي فالور د كازابلانكا، شنو هما لي سوسيتي دو بورس، شنو هما لي سوسيتي كوتي اون بورس، شنو هما لي زو بي سي في ام اللي كتكونوا من لي سيكاف ولا اف سي بي، وتعرفي شكون هي الوزاره اللي متكلفه بلونكادرومون ديال لي ريغل ودوي على الله ميمسي وهذيك لاسوسياسيون بروفيسيونيل اللي جامعه لك هذوك لي انستيتيوشن دو ديبو. خصك تعرفي عارف ولا وحده شنو الدور ديالها اون بتيت ديفينيسيون با بلوس سي با غران شوز. au Maroc clear تعرف شكون Maroc clear le dépositaire légal qui permet la conservation et la distribution des titres la dématérialisation des titres c'est pas grand chose. شوف المونيتير بلا ما تبقاو تجروا لي لساني حتى شوي فاتيغي خليت ندير لكم معكم بحال هكا ونخدم معكم 100% مونيتير vous aurez le droit de poser toutes les questions ديال المونيتير. ما حيت ما تنجي نبقى نهضر بزاف كيتخربق اللايف ما كتبقاش عنده واحد التجربه كيولي داكشي مرون. الله يكبر بك monsieur Badros زعما كاين راه ça fait vraiment plaisir d'avoir des personnes comme vous عندي في لاباج des intellectuels c'est vraiment plaisir ça fait vraiment plaisir merci beaucoup. ان شاء الله نتلاقاو في مرة مقبلة ان شاء الله. Alors, je vous remercie de votre aimable attention et كما تنقول لكم actuellement vous n'avez pas le droit انكم تهبطوا لي ديكم تعيا. actuellement في هاد البيريود خاصكم تخدموا قنعوا راسكم بانكم بقات لكم 2 سيمانات وبان ما بقى لكم والو دوزو. هاد العيا انا عارفكم عييتوا انا عارفكم كضربوا ثمن انا عارفكم ستريسين وهذا هو لو رول ديالي انا بعدا كشخص autant qu'un professeur ou les professeurs اللي معايا. لو رول ديالنا هو هذا سي دو فوز اكومباني. يعني واخا نتوما هاد العام عشتو اون بيريود دو كريز بارابور لي كلاس ديالكم مي الحمد لله راه لقيتو بان بزاف ديال لي بروف تيعاونوكم سور فيسبوك وسور الاساتذه ديالكم في الواتساب وفي اليوتيوب. يعني راه كلشي خدام معاكم ما عندكمش غرام ديال ليكسكوز انكم تقولوا لا ما لقيناش فين نخدموا ولا ما لقيناش. راه تبارك الله لي زانفورماسيون سون ديسپونيبل. راه تبارك الله الريزومي ديال الاستاذ رشيد سليماني راه معاونكم. راه مدام سكينه حتى هي راه تدير معكم مجهود. بروف بوشما البروف سفيان النقري. يعني انا راه مسيو مصطفى ديال لونغلي حتى هو مسكين يحاول حتى هو يعاونكم. راه تو موند
ici en train de vous aider انهم باش تنجحوا. vous n'avez pas le droit انكم تقولوا لا ما غاديش لا ما غاديش نجيبوا مزيان ولا يعني كاع النقاط راهم ايجابيه بالنسبه لكم. que ça soit في l'économie générale les maths الفلسفه l'anglais نقصوا لكم لا كونتيتي ديال لي شابيتر عطاكم دي زافونتاج اللي ما عمرهم ما كانوا في شي بروموسيون من قبل منكم. دابا راه خصكم تنجحوا وهذا الشيء اللي كاين يعني ما كاينش شي حاجه اخرى من غير النجاح. بس سي اون ما كاين راه سي اون فيريتي اللي هي باينه للسما. غادي شوف ياسين غادي ندير لكم فيديو ديال المونيتير ا 100%. علاش ما بغيتش نديرها دابا؟ حيت الا درتها دابا غدوز 3 ايام ولا غدوز يومين وستاد دير لنا فيديو ديال المونيتير غتبقاو تعاودوا ليا كل نهار وغادي نبقى ندير كل نهار فيديو وكل نهار غتقول لنا عافاك الفيديو ديال المونيتير. باسكو سي بور سالا كانوا جو بريفير نخليها حتى الويكاند وغادي نعلم واحد 3 ايام من قبل ندير لها اون بتيت بروموسيون باش اللي بغى شي حاجه في المونيتير غندير معكم واحد الساعتين ولا واحد الساعه ونص وسولوا لي كاع الاسئله ديال لي انسترومون كي سون ريلاتيف لا بوليتيك مونيتير لا ماس مونيتير كيفاش كنحسبوها لي كونتر بارتي دو لا ماس مونيتير اوبجيكتيف انترميديير اوبجيكتيف فينال l'appréciation la dépréciation qui sont relatives à l'objectif externe les régimes de change tout ce que vous voulez je peux y répondre par la suite mais maintenant ماشي دابا انا عارف شنو تندير. يلا الله يعاونكم الله ونتلاقاو من بعد. بون كوراج. الله يحفظك الاستاذ حبيب. صافي فريمون بليزير استاذ. باش نقول لكم الاستاذ حبيب راه باغمي الاساتذه اللي هما جنود الخفاء اللي كيقيلوا صيفطوا لي دي زانفورماسيون باش نبارطاجيهم معكم. ديما تنقول لكم بان جو نو سوي با سول اللي تنجيب المعلومات. راه عندي دي زانفورماسيون عندي دي بروفيسور. كاين استاذ زكريا حتى هو الابيض اللي كيعطيني دي زانفورماسيون في لورغا. يعني كاين استاذ حبيب السجالي تا هو مسكين تا هو كيدير معايا واحد لي فور كي كروسيال. يعني تا هو تيحاول اشاك فوا يلمونفوا دي زانفورماسيون باش نبارطاجيهم معكم. تعرفوا راه لان راه انا بعدا بوحدي راه ما نقدرش ندير كلشي. يعني راه كاينه واحد لا سينيرجي بينو وبين لي بروفيسور اللي بوتيتر كو انا تناخذ لا بارول وبوتيتر كتشوفوني انا في الصوره مي ديغيغ لي كوليس كيف ما تنقول لكم راه هي توت ان ستاف دو بروفيسور اللي تنتعاونوا اونصومبل باش اون فان كونت نتوما تنجحوا. سي اون فيريتي كو فو دوفي لو سافوار. ضروري خصكم تنجحوا هادشي اللي كاين. يلا الله يعاونكم. ايمن قهرتيني في لا ميساجري ديال الواتساب قهرتيني في لاباج كندور كنلقاك في اليوتيوب كنلقاك في الميساجري ديال لاباج حتى هي باقي لي عاد نجيو ندخل الكوزينه ونلقاك تما تقول لي استاذ لي زانترفيون. هادشي اللي بقى انا في اي لحظه كنقول لها تخرج ليا. الله يعاونكم وتصبحوا على خير.